سلام، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وبصحة جيدة يا رب. توحشتكم البنات وان شاء الله تكونوا توحشتوني قد ما انا توحشتكم. المهم بلا ما نطول عليكم ندخلوا مباشرة في الموضوع. فيديو اليوم هو عبارة عن مشترياتي مع الاسعار، وكذلك راح نقترح عليكم اثنين من المحلات اللي شريت من عندهم وجوني اسعارهم ومعاملتهم بزاف هايلة، ناس طيبين ومعاملتهم اطيب، فانتم تستفادوا من اكتشافكم لهذه المحلات الرائعة وهما نكونوا باب رزق عليهم ان شاء الله. بلا ما نطول عليكم اكثر من هكا هيا نبداو. مشترياتي تاع ال cosmétique اليوم من عند جنة بريستيج. المحل متواجد في حارة الحفرة مقابل سمراوي للأحذية في دائرة عين ولمان ولاية سطيف. المحل هايل والناس اللي يخدموا فيه بزاف طيبين، والحاجة اللي خلتني نشاركه معاكم اليوم هي أن أسعاره بزاف ملاح وناقصين عن المحلات الأخرين، كيما baby powder ساومته عند محلات وحد أخرين لقيته ب120 حتى ل150 ألف، وعند جنة شريته ب90 ألف فقط. تاني lingettes بيمبيز بالعادة نشريهم 26 ألف، وعند جنة لقيتهم ب18 ألف فقط. والقائمة مازالت طويلة، أسعارهم ملاح ومعاملتهم طيبة، وتاني عندهم في المحل à côté دايرينو للسلعة locale و à côté دايرينو للحوايج اللي هابطين كابا، بزاف هايلين وأصليين 100%. شكرا محل جنة على معاملتكم الطيبة وحسن أخلاقكم، في ميزان حسناتكم يا رب. نخليكم رابط حساباتهم في صندوق الوصف تعليق مثبت. أول حاجة كنت شريتها هي هاد الشامبو، سعره كان 95 ألف. شفتهم يهدروا عليه في تيك توك، قالوا بزاف مليح للشعر الجاف والمجعد والمجهد. هو مخدوم في فرنسا، يعني هابط كابا، خالي من سيليكون وعنده بزاف مميزات. المهم شفتهم شكروه بزاف في تيك توك، ان شاء الله يخرج صح كما قالوا عليه، نجربه ونقول لكم النتيجة تاعو. كنت شريت تاني هذا المرطب، هو تاني شفتهم يشكروا فيه الانستغرام، كابتيتو وجبت كيفو، سعره كان 65 ألف، وإن شاء الله يخرج مليح كما قالوا عليه. وشريت تاني المخمرية تاع baby powder اللي دار ضجة كبيرة كبيرة والناس كامل هدرت عليها. شوفوا بنات باش تفهموني، انا دايرة ستار، يعني ما نقدرش نشم حاجة عند المحل، مالا نهز طول هذيك الحاجة حتى للدار ونشوفها. كي لحقت للدار يا البنات والله غير تشبه لداك الحليب بيبي تاع الاطفال تاع بكري، كان يدير 10,000. دوك لقيت الفوتو تاعو نحطها لكم، نفس ريحته، ما عجبتنيش كامل. ما على باليش علاه الحاجة اللي يهدروا عليها الناس كامل ويديروا عليها ضجه، انا تجيني عادي ولا مكان، يمكن parce que الناس يديروا يتبعوا الاشهارات وكذا وكذا، وانا نخرجها لكم direct، يعني نعطيكم الصراحة. المهم حاليا ماهيش كامل عاجبتني من ناحية الريحة، ريحتها جدا عادية وبالك ماشي حتى مليحة، يعني ريحتها تشبه لهذاك الحليب تاع البيبي كما قلت لكم. وكنت قادرة نشري داك الحليب تاع البيبي تاع 10,000 ونفضل 80,000 نجيبها حاجة وحده اخرى، ولكن هو تاني ما نحبش ريحته، وهذه ثاني ما عجبتنيش ريحتها. والله يا البنات مانيش نزوخ عليكم يعني، بصح المخمريات اللي نخدمهم انا في الدار يهبلوا يهبلوا، ريحتهم تبقى في الجسم، وبزاف ناس يسقسوني واش من فاخفه راني دايرة، وهي غير مخمريه. المهم نجرب هذه تاع baby powder ونرد لكم بالخبر عليها. يعني ما حاليا دوكا والله ما عجبتنيش كامل، ونتمنى تعطوني نتوما رايكم فيها. انا جاتني تشبه لهذاك الحليب والله اعلم. وشريت تاني هذا gel douche cristal، هذا ب25 ألف، ريحته عادية بصح الكمية تاعو بزاف كبيرة مقارنة بسعره. وشريت تاني كريمة الترطيب هذه تاع فازلين، سعرها 25,000، راح نستعملها في المخمرية اللي راح نخدمها المرة الجاية. إذا تحبوني نشارك معكم طريقتي في المخمريات خلولي في التعليقات. وشريت تاني صابون حليب الماعز ب20,000، نجربه ونقول لكم رأيي فيه. وشريت تاني صابون الجزر، راح نستخدمه في وصفة صابونية تبييض جسم العروس. تحبوني نشارك معكم الطريقة تاع الوصفة والنتيجة التبييض تاعها؟ خلوا لي في التعليقات. واخر حاجة كنت شريتها هاد ال lingettes، نموت نموت عليهم البنات، يهبلوا يهبلوا، ما هيجوش البشرة وتاني ينحيو الميك اب وبزاف بزاف هايلين. شوفوا هما طبيعيين، zéro alcool zéro parabène، وخادمينهم بزيت الزيتون والالوفيرا، بزاف هايلين. وعند جنة لقيتهم غير ب18,000، انا في العادة كنت موالفه نشريهم 26,000، بزاف هايلين، ننصحكم تجربوهم. وكنت شريت سكودي الاصلية 100% من عند محل زمزم. هذا العطار روعه وجايب غير الحوايج الاصليين، وتاني عنده واحد الخدمة وهي ان يعصر لك الزيت اللي راكي حابته قدام عينيك. واش تحبي، يعني زيت اللوز، زيت الخروع، زيت اكليل الجبل، واش تحبي يعصروا لك قدام عينيك، وتكوني متاكدة باللي الزيت نقي بدون اي اضافات. يعصروا لك على البارد. انا كنت جبت زيت اللوز الحلو وزيت اكليل الجبل مع زيت الثوم الذكر، خلطتهم مع بعضهم، روعه روعه يا البنات. ننصحكم تجيبوا الزيوت اللي تستخدموهم في وصفاتكم من عنده، puisque زيوت طبيعية 100% معصورين قدام عينيكم. هكا هاد القرعة الصغيرة ب60,000. اسم صفحتهم زمزم. يبيعوا مسمنات ومنتجات تجميلية وتوابل وبزاف منتجات مختلفة، ولكن الأهم أنها أصلية 100%. المحل راهو متواجد في عين ولمان ولاية سطيف، راهم حاطين الموقع تاعهم في صفحتهم، تبعوا جوجل الخريطة توصلكم لعندهم بكل سهولة. دمتم في رعاية الله وحفظه، سلام. وما تنساوش تاني البنات، راني قلت لكم روحوا اشتركوا في صفحتي على الفيسبوك والانستغرام، راح نولي active ثم اكثر من يوتيوب، parce que يوتيوب يبغي بزاف المونتاج وبزاف صوالح، فمانيش نشوفكم بزاف. بصح كنت تروحوا الانستغرام والفيسبوك راح نولي معاكم بصفة يومية، تقدروا ثم يعني صفحاتي مازالهم جدد، نهضروا كشغل صحابات، نجمعوا كشغل صحابات ونحبكم بزاف بزاف. روحوا اشتركوا، نخليكم رابط صفحاتي في صندوق الوصف وتعليق مثبت. نحبكم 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 قاد الدنيا واكثر. دمتم في رعاية الله وحفظه، سلام.